السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شرفنا اليوم رح يكون على كرت الشاشة بلد 3080 تي آي جيم روج، كيفية التحكم بالار جي بي والمذر بورد من أوسس. تفضلوا معنا. أول شيء بنروح على جوجل كروم، بنروح على البحث، بالبحث نكتب ساوندر ماستر. هاي ساوندر ماستر يعني دخلك دوري على البلد على صفحة التحميل البرنامج، فنكتبها بالبحث وبنضغط على لاحظوا على صفحة بلد، هو نفس ماكو شايفين، مو على صفحة إعلان. فبطلع لنا دغري تقريبا هاي الصفحة، شفتوا ملاحظين الداونلود. بنعمل داونلود، بنزل معنا ملف ضغط. بنحاول هلا نفك الضغط عن الملف. طبعا فك الضغط معروف، كل الناس بتعرفه، هي كبسة بعدين تعمل له اكسترا. فبعد ما بنفك الضغط بنلاحظ بتلاقوه على سطح المكتبة، فبنضغط عليه ضغطتين. بعد ما نضغط ضغطتين بنضغط على كلمة يس عفوا. هلا بيطلع لنا هذا البرنامج. أول صفحة هي عبارة عن شو؟ الصفحة الرئيسية. بإمكانك تحط صورة كمان، تغير الصورة. أنا بحط لوجو تبع القناة. وصفحات تنزل حتى صور، حتلاحظ على اليمين بتلاحظ تنزل صور بتغير طريقة العرض. الخانة الثانية هي الأوفر كلوك، هي انك شلون تتحكم تقول الكارت تنزله، يعني هي مثل الكسر، تعمل كسر للميموري كارت للكور والحرارة وكل شيء. عندك الخانة الثالثة هي التحكم بالمراوح، طريقة التحكم بالمراوح، تحكم مانوال يعني طبعا يدوي، كانك ترفع تنزل تعطي حرارة معينة ترتفع. الخانة الرابعة وهي الأهم، هي هون عندنا موضوع التحكم بالار جي بي. هلا هون انا طافي الار جي بي، بحط اون، لاحظوا اشتغل عندي الكارت. فبامكاني انا هلا بهاي النقطة ابدل بالالوان. لاحظوا كيف عم يصير التبديل، اضغط على هاي بتعطيني التمويج اللوني، هاي بتعطيني اياه على طريقة قوس بتلاحظ الثالثة كمان في إلها كمان نوعين، مثلا بتعطيك لون واحد مثلا. بإمكانك هاد تحط اللون ما يتغير، وتختار لون أنت اللي بدك إياه، وبتعطيه سرعات تمويج يعني هو ستيك كبير بالصراحة. وهاي تبع هاي كمان تبع الحرارة حلوة كتير. هاي مثلا يوم مثلا أنت بكون عندك حرارة الكارت اوكي تحت ال50 لحدود 80 الاخضر، بعدين بتتحول للازرق. فطلع فوق ال80 بصير يتحول من البرداني للاحمر، مثل انه انذار للكرت، بيعطيك انذار انه والله الكرت عندك حماوة وصلت لدرجة معينة على طريقة اللون. بتقدر لاحظوا هاي الحالة 49 يعني تحت 3، فاعطينا اخضر، فبتطلع 53 بتقطع بصير ازرق. عندنا هون موضوع كمان تبديل الالوان بين الاسود والاخضر. ممكن تحط لونين ما عندك مشكلة، يعني تحط تبديل بين لون أخضر لون أزرق أو أحمر يعني، وبتعطيه سرعة بالتبديل. شلون بتحب تكون التبديل عندك، بتحب تبدل، بيعطيك سيران للضوء. هاي النبض، طريقة النبض إمكانك مثلا تقوي تعلي، حتى بإمكانك تتحكم بالحجم الضوء اللي عم يمرق. هاي الثلاثة معروفة يعني. هاي بتعطيها كمان تنبيهات حرارية دائرية. فهذا هو البرنامج كاملة يعني. وبعدين عندنا الخانة الخامسة، هي عبارة عن رسم بياني، فما في هالأهمية لها يعني. عبارة عن تورجيك كل شيء بس طريقة رسم بياني، حرارة الكارت من الميموري والكور وكل شيء من الموضوع، حتى سرعة المراوح. وعندنا هون فوق مثل ملاحظين 1 2 3 4. هلا هون عندكم هاي فوق 1 2 3 4. هاي معروفة، كل سيتنج بتعمله بتعمل له حفظ. مثلا حفظت أنا أول شيء على 1 2، بعمل سيتنج ثاني كمان بحفظه على 2 3 4، بحيث تعمل صفحات ما في داعي انك كل ما شوي ترجع تغير، فلحاله بغير. فلهون خلص معنا شرح ثور ماستر. هلا ان شاء الله نروح نشرح المذر بورد، كيفية التحكم بالار جي بي تبع المذر بورد.
طبعا نحن ما ذكرنا هذا الكبل مذكور بالتجميع، بس هون ما ذكرت هذا الكبل. هذا الكبل هو اللي بيعمل كنا شبك بينه الكرت الشاشة والمذر بورد. فلاحظوا بيشبك الكرت الشاشة والمذر بورد تبع الار جي بي من وراه، فبتعمل له شبك مشان تقدر تعمل وتستخدم البرنامج وتتحكم بالكرت كامل. وهلا بندخل على جوجل كروم وبنكتب اسم المذر بورد، هي اسوس روج ستيركس زد 490 اي جيمنج. هاي حسب كل واحد شو المذر بورد الموجودة عنده. فبندخل على الموقع المذر بورد لوحة الأم ونضغط هلا، بعدين شفتوا هلا بنضغط على داونلود وبنختار الاورور كريت ونضغط عليه ضغطة واحدة فبدخل عنا هون نختاره. فأنا يعني كنت منزله فموجود عندي هون. وحملوا البرنامج الثاني هو اورو كرياتور. هو بدخلنا دغري على الار جي بي تبع التحكم ار جي بي للمذر بورد، فكمان هذا بتنزلوه. بعد ما نزلوا بتلاحظوها ينزلوا عنا هون عنده بتضغط على كلمة ستارت فبطلع عنا، فبنضغط على كلمة ستارت هون وبنضغط على ارمورير. فأول دغري أعطانا المذر بورد، فنحن نختار أول خانة عندنا الآي. هي معنات الآي هي بيبين لنا كل المذر بورد كل شيء قطع فيها مذر بورد موصولة ببين لك إياها. ممكن ما انتم ملاحظين هلا هاي عندكم هون القضية من شوي شفناها نتحكم فيها. هون عندك لاحظ هاي السرعات، هون عندك هاي المراوح بإمكانك تختار مروحات تيربو سايلنت، قوة المروحة وضفتها على المعالج. وهون طريقة حتى شو في استخدامات للمعالج بنفس الوقت، وهاي السرعات بالميجا للمعالج. وعندنا هاي الصفحة الثانية بتبين لك كمان المعالج وقديش في ضغط عليه وقديش شغال، يعني كل شيء كامل عن المعالج. وعندنا هلا هون كمان هذا حتى الجرافيك كارد، يعني شرح كامل، برنامج كامل بيعطيك كل شيء موجود على المذر بورد، بطلع لك اياه بقراءته مع حتى المراوح. لاحظوا المراوح، وحتى بامكانكم تشوف كل شيء هون. وحتى هاي الفولت كمان هون الطاقة اللي عم تجي للمعالج كم هلا قديش عم تجي عم تطلع من ضغط. فنحن اهم شيء عندنا بدنا نختار الخانة الثالثة. الخانة الثالثة هي بتبين، لاحظوا المذر بورد مع الرامات نتحكم بالار جي بي تبعهم. فهون الار جي بي هون لاحظوا هلا عندي هون فوق الشاشة على الفيديو انا كانت مطفية، هلا كانت دارك شغلتها. لاحظوا شغلتها صارت اشتغل ار جي بي، بامكانك تطفيها باي مكان. وهي عندنا هون زر الموسيقى بتضغط عليه بتتحول انه بامكانك تحط ضوء يتحرك على نغمة الموسيقى. وطرق ثانية كثير، يعني في كثير خيارات. هاي انت بترتبها كيف ما بتحب، كيف ما بترغب انك تعمل طريقة اضاءة معينة للكمبيوتر. فلاحظوا حتى هاي النبض كمان بامكانك تحرك تسويها على طريقة نبض. لاحظوا انا كيف كل ما اضغط شيء المذر بورد عندي الفوق الفيديو بتغير. حتى اذا بدي شو هلا غيرت على اللون الاخضر. فيعني برنامج حلو كثير بالذات اللي عنده مثلا ماذر بورد وماذر بورد فيها ار جي بي مثل ما انا. هاي القصص جيمز تلاقيها حلوه اضاءتها، حتى يعني موضوع يعني حتى اضاءة الرامات تتحكم فيها. فبصير عندك هون هلا ضغطنا على درك فراح لون. فهلا بنفتح طبعا البرنامج الثاني هو اورو كرياتور، هذا ضروري. طبعا برنامج مهم جدا لانه بجزء لك كل القطع، ومثل ما ظاهر عندنا المذر بورد والرامات موجودين. بنضغط هون بس كبستين على هاي فبفتح عنا هون الرام. فبنبلش هون. لاحظ هاي عنا الرامين والمذر بورد. فهاي أداة للتحكم، يعني بإيش إنك تحط شيء على كيفك. بتلاحظ هلا هون، وهاي مشان تنزل المسار لتحت. هلا بورجيكم شلون هاي بتورجيك انه شو انت الاجهزه الموصوله. حتى بامكانك توصل شيء ثاني. هلا مثلا بتضغط على هاي بتشوف بتنزل عندك هلا مسار ثاني تحت. هذا المسار هون بتضغط عليه هون بامكانك تحط اسم بدك اياه، بتغير الاسم بدك اياه، وبدك كمان بتعمله ديلت بتشيله من بس. هلا طبعا نحن بدنا ننزل مسار جديد مشان ننزل على المسار هذا الإضاءة اللي بدنا إياها. فلاحظوا هلا بننزل هاي اللي عندها
طريقة دائرية. يعني الأسامي شوي هيك مخربطة عليها، ما بتهمنا الأسامي، بتهمنا الشكل والرسم الموجود، يعني بيعطيك إنه شو أساس هاي الحركة. وهاي النبض دائري والنبض. فأنا عم أحاول أعملكم يعني تجريب تيست على الموضوع، بحيث إنكم تشوفوا. لاحظوا هلا الفيديو عندي فوق شلون تحولت المذر بورد، طريقة العمل. هلا كان خلينا نجرب طريقة ثانية كمان، نختار طريقة ثانية، بنشوف شو نختار يعني برأيي هاي واحد اثنتين. هي مشكلتها الموضوع انه وقت، في لها وقت معين، يعني ما بتضل الفترة هاي ماشي بينها بتطفي عندك المذر بورد. فانت بتصير بدك تقسم الوقت فيها تقسيم، بحيث انه مثلا وتبدل وتغير وتعمل اشكال الوان، يعني حسب كل واحد وشو بيقدر يعني شغلة هاي ذوقية. انا بس عم اجرب قدامكم بحيث انه تعرفوا شو الطريقة اللي بدك تستخدموها بدك تسووا فيها. ف نحط يعني لاحظوا المذر بورد شو عم تضويه، فهي الإضاءة نفس الشيء، يعني مش ما بتضي هون بتضي عندك. هلا خلصنا بننزل مسار ثاني. هذا مسار ثاني بننزل عليه الرامات، يعني كل مسار اللي قطعه. فهلا نحن اخترنا مثلا اخترنا لاحظوا الرام، يعني كنت بختار الرام اليميني، لاحظوا كيف ضوى على اليمين. فبهالحالة هاي بنقدر حتى نتحكم بكل شيء. حتى بإمكانك تعمل للرام لكل واحد قطعة لون معين، مثل ما أنا عم سويت 3 مسارات، بحيث إني أضيف على الرام الثاني لون غير اللون اللي. فبتصفي أمور هاي أنت كيف بتحب تصمم. كل مين وإبداعه بهذا الموضوع. وبإمكانكم تشبكوا كمان ليد على الكمبيوتر، تشبكوه على هذا الموضوع كمان، بتنزل عندكم هون. بإمكانكم تتحكموا معه على الكمبيوتر كمان، نفس الشيء بتعملوا له مسار له. فلهون بنكون خلصنا شرح، وإن شاء الله الشرح الجاي رح يكون بيكون إن شاء الله عن التعدين وطريقة كيف نعدن على كرت الشاشة أو على المنصات. يعني إن شاء الله في فيديو قادم بيكون إن شاء الله خير. أهم شيء لا تنسونا بالدعم والاشتراك والجرس، بحيث إنه يصلكوا كل فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.